باش نعمل بجوية. توا باش نحضر الشحور. هذا الشحور. للشحور لازمنا كيلو سكر، عليه 350 جرام ماء، ومغرفة ونص كبار قارص اكا ولا جلوكوز لحتى حاجة، على خاطر الشحور متاع البجوية كان نعملو فيه جلوكوز راهو من بعد البجوية راهي تتحل. توا لهنا حطيت كيلو سكر، توا باش نزيد 350 جرام ماء. هما 350 ملي ماء. توا حليت الغاز. شوفوا هو ما يتحركش جملة الشحور تاع البجوية. انا توا تحريكه هكا باش نعرف اللي الماء دخل في وسط السكر، وباش نسهل السكر باش يذوب. باش نحرك توا، معاش باش نحرك جمله، باش نخليه يطيب يطيب يطيب، ومانيش باش نلمسو جمله باي حاجه. باش نخليه توا يغلي. خليته دقيقتين ملي بدا يغلي، عملك الكشكوشه كيما تشوفوا. توا باش نزيد مغرفه ونص كبار سيترون. انا توا عنده 5 مينوت يغلي، ما مسيتوش جمله، ما لازمكمش تمسوه. خليته على نار متوسطه ماهيش قويه، ونزيد شويه باش نعمل 10 دقائق وباش نجربه على حاجه. كاين عمل لي كعبوره هكا تكركب في ايدي، كعبوره ماهيش ميها ما فيهاش الماء نتاع الشحور، راهو سي بون. كاين مازالي متسيب معناها يمشي مع ايدي، شحور ما يتكركبش. راني باش نكمل نزيد نطيب ونبقى نتبع بشوي بشوي. الكولور نتاعو ولا دوري. هذا بقى 33 دقيقه بالضبط يغلي، وعلى نار كيما قلت لكم متوسطه ماهيش قويه. دوب هكا ما عملتك الكركوبه في صبعي ديريكت عرفتوا اللي هو ريتوها الكعبوره هيك يتكعبر فاسيلمون، كيف يبرد يتكعبر فاسيلمون في اليد. لهنا دخلت صبعي للبلاصه باش ترجع، ماهيش باش تبقى. تو تشوفوها دونك راهو مازال ماهوش حاضر الشحور. هذا باش نعاود نرجعو نخليه يغلي هكاكا دقيقتين 3 دقائق. عاودت عملت خليته هكا دقيقتين و 3 دقائق يغلي، خليته برد. توا البارح معناها هذا عملته. اليوم الصباح هكا عاودت غطست صبعي، شفتوه طري الشحور طري راهو، اما البلاصه ما ترجعش. معناها راهو الشحور لهنا ناجح 100%، ماهوش كيسح جمله، وماهوش كي نجيكم كيسح عرفوه راهو عاودوا من الاول وجديد. حتى كي تغطس يديكم يبدا كيسح تحسوه، تغطس يديكم بالسيف راهو ماهوش ناجح الشحور. باهي الفاكهه نتاع البجوي حبيت نوريكم انا كيفاش باش نهروشها، باش ما خاطر باش تسالوني هلا كيفاش هروشتها. فما عباد ما عندهمش الماكينه اللي يهروشوا بها الفاكهه. انا زاده راهو ما عندي ماكينه نتاعي ترحيلي تجيبولي بودره على الاخر، وانا ما حسيتش بيه بودره، نحبه مهروش. عندي الماكينه هذه رحيت بيها، جبتولي شفتوه كيفاش معناها شويه مهروش وشويه بودره، خاطر لازم يكون فما بودر باش الشحور يشرب بالباهي، الفاكهه تشرب بالباهي، الشحور تشد في بعضها، دونك لازم فيه شويه بودر مش كله مهروش. رحيت شويه بالماكينه هذه. والبقيه حبيت نوريكم انا باش نستعمل فاكهه لهنا لوز البيستاش. زيت البيستاش باش نحلو هكا، وباش نعملو بالقنقال. بسم الله. شفتوه كيفاش فاير من داخل طياره البيستاش هذا، ماهوش البيستاش يبدا لونه بايلح. حسيلو نكملوه الكل هكا اللي نعرفو اللي مبقتش حتى كعبه صحيحه في البيستاش. باهي شوفوا نعمل بالقنقال كيفاش يجي. شفتوه يجي مهروش كما انا نحبه. الفاكهه الكل باش نعملها هكا، النوازيت واللوز والبيستاش. نفس اللي عملناه للبيستاش باش نعملوه توا للنوازيت. بيان سور تكون محمره بالباهي النوازيت كما تشوفوا فيها
ماهيش محروقه بالطبيعه، وتحمروها بالباهي هكا. بسم الله. هذه النوازيت شفتوها كيفاش مهروشه، امورها مريقله. اللوز عندي زاده نتاع تونسيت. باش نغلي شويه ماء، نحط فستق الزيت. يا ربي نحط فستق اللوز دقيقه دقيقتين ونخرجوا ديريكت. نعملو هكا القشره تجي في يدي ونخليه يشيح شويه، ومن بعد باش ندخل نحمرو في الفور هو ابيض هكاكا. هكا هما لازمنا 350 غرام بيستاش. انا خديت بيستاش تونسي. 350 غرام نوازيت و350 غرام لوز. زاد خديت اللوز نتاع تونسي. باهي توا جينا به الفايده. الحصيله لهنا كيما تشوفوا خديت 350 غرام بفري ووريتكم كيفاش هروجتها. لهنا 350 غرام بيستاش تاع تونسيت، واللوز زاد هاكا شفتوه. هذا لوز زاد نتاع تونسيت، زاد لوز مهروش. كلهم 350 350 350. المول اللي شريته هو المول نتاع البجاويه، موجود في تونس. شريته ب 16500 هكا هاو، خاطر نشوف فيه اسواق خياليه الحق في لي جروب وكل شيء. هذا راهو ب 16500 هكا هاو، 25 على 25 القياس نتاعو. لهنا البارتي اللي تعمل لنا العرض 1 سنتيمتر، ولهنا العرض 3 سنتيمتر. من الاول باش نخدموا الطبقات لهنا كل طبقه وحدها، ومن بعد باش نخدموهم على 3 سنتيمتر لهنا. فهمتوني؟ هاكا شريت ب 16500. المول راهو موجود عند اللي يبيعوا مستلزمات الحلوب انواعه، ويساعد على الاخر. براتيك يساعدكم على الاخر وماهوش غالي. الحصيلو باش نستحق زاده الاوراق ساشي هكا، باش نستحق القلقه الجويد والعصا جويده اللي عندكم، والمسطره هذه من بعد باش نستحقها للقصان. وبالطبيعه باش نستحق الشحور اللي وريته لكم. توا خليت الشحور باش يسخن شويه دوب ما يعمل غلوه، وديريكت باش نبدا نخدم به. اول طبقه باش نخدمها هي الطبقه نتاع النوازيت، ومن بعد باش نخدم الطبقه نتاع اللوز، واخر حاجه الطبقه نتاع البيستاش. توا باش نصب شويه من الشحور. بسم الله. شويه كهو باش نتبع سخنته شحور نشوفوا فيه شوي. بسم الله. اللي تحسوا الشحور وصل للفكيه الكل. مازال شويه نزيد شويه. كيلو السكر اللي عملته راهو يزي بالباهي للكونتيتي هذي. توا باش ناخذ طبق حطيت عليه ساشي، حطيته على 1 سنتيمتر. توا باش نحط عليه الفاكهه نوازيت. يا ربي لازم الشحور يكون سخون سخون بالباهي. اعملوها تبيتكم. ريتو كيفاش. توا باش ناخذ القلقال نتاعي باش ندهنو بشويه زيت زيتونه باش ما يلصقليش، ونستوي به نستوي به. بسم الله.
سالتوني كيفاش نسوي فيها الفيديو باش تحسوه طويل شوي، اما هو جوست باش تشوفوا على عينيكم كل شيء. تنسوش الجناب من هنا هي اللي بها الفايده، خاطر في الوسط الكل يتسوى راهو. هذه توا باش نخليها تبرد من بعد ما نستويها، باش نحيها هي والبلاستيك، باش نحط بلاستيك اخر باش نعمل اللوز، ومن بعدها نعمل بيستاش كيف نفس الطريقه. مازالت متسودش من هنا، ريتو نحسوها عاليه شوي. هذا سي بون، كملتو هاو كمستوي قدامكم كما تشوفوا. توا كيف سويتو بالباهي، باش نخليه يبرد شويه ساعه، نخليه يبرد شويه وباش نبدا الاموند. كيما كملنا النوازيت توا عملت اللوز بنفس الطريقه وباقيه نسوي فيه. هذه طبقه متاع البيستاش سويتها كيما لولين. باهي انا من الاول خدمت على 1 سنتيمتر، توا باش ناخذ الفاس الاخرى متاع الطبق. اول حاجه باش ناخذ ذاك الكوش متاع النوازيت بالبلاستيك متاعها باش نحطها، الاخرين باش نحيلهم البلاستيك الطبقات الاخرين بيان سور. باش ناخذ هذه طبقه النوازيت. توا عاودت سخنت الشحور شوي باش نحط منه بسم الله شويه كهو، باش نحل الشحور بالسباتول. حاسه مازلت ناقصه لهنا شوي باش نزيدها. مفيد لهنا شوي ولهنا شوي. توا باش ناخذ هاك الطبقه تاع الامونت بسم الله. هكا باش ندخلها لهنا. بلاستيك هذيك حاولوا ما تخلوش يدخل. باش نعاود نعملها ضربه بالقرقال باش تلصق فوق النوازيت.
توا باش نعاود نفس الحكايه، باش نحط شويه شحور. باش نحلو بالسباتول. بسم الله. وتوا باش نلصق الطبقه نتاع الفستاش. بسم الله. باش نعاود نمشيهم هكا بالقلقال. تسمعوا في ولدك في الشارع. باهي انا سويتها بالباهي، عملتها بالقلقال وسويتها من الجناب. توا باش نخليها اقل حاجه ترتاح 3 سوايع ومن بعد باش نقصها. هذا البلاتو خرجته من بعد لبرد بالباهي. هاكا كيما تشوفوا شاده روحها بالباهي. نوريكم ليكوش. توا لازمتنا سكينه ماضيه ولازمتنا المسطره. باهي المسطره متاعي من هنا 2 سنتي. ماذا بيكم لهنا راهو تذبحوا ذبحان هكا، فهمتوني؟ مش تهبطوا عليها، تذبحوا بشويه باش الفاكهه ما تتفتفتش والكعبه تتقص لنا مزيانه. تاخذ شويه وقت في القصان اما ما يسيلش. تستحق. بي هذا ستارلو قصيته، حبيت نوريلكم تبارك الله. شوفوا باهي البجويره تنجموا كيما قلت لكم تزينوها كيما تحبوا. تبدا كعبه مربعه اذا بيكم هكا تزينوها تجي ازين. تبدا كعبه تحسها مستطيله هكا محلاها هكا. هاو ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم.